Yo، السلام عليكم. اليوم بغيت ندوي معكم في واحد الموضوع اللي مهم بزاف، وانا متاكد غادي يكون ضروري وقع لكم شي مره. وهذا الشيء اللي وقع لواحد عشيري، هو خدام livreur مع واحد الشركة لا داعي لذكر الاسم ديالها. هو normalement كيسالي الخدمة مع 10:30، جا قال ليه الشاف كاين واحد commande في طريقك واش ديها معاك، وقال ليه واحد السيد راه باغي البنان وكيطلب وكيزوق مع 10:30 كيطلب البنان، وصافي قال ليه مرحبا، وبقى كيقلب الليل كامل بزز باش لقى واحد بالثمن 2 كيلو ب35 درهم، ماشي شي بنان، ولكن ما لقاش غيرهم مع 10:30 ديال الليل. المهم فاش صونا السيد باش يقول لي فين يدوز لي ال commande ديالو الثمن، وقال لي بشحال لقيتيه بعدا، وبدا كيفكر ومرق حشم يقول ليه الثمن الاصلي حيت اصلا ماشي شي بنان. المهم هو على نيتو كيقول تقدر تكون مرتو حامله كتوحم ولا شي حاجة، الثمن غالي.